بطولة العالم تنطلق ب 25 آب، يعني انطلق العد العكسي وبدأ الجد. قبل أيام من انطلاق كأس العالم لكرة السلة والمشاركة المنتظرة لمنتخب لبنان، World Cup Special برنامج خاص كل خميس وصولا لموعد انطلاق المونديال ب 25 آب، بيستضيف لاعبين ومدربين. بدنا نعمل المستحيل تا نكون جاهزين بكأس العالم، مع فقرات خاصة وتحاليل عن المنتخبات يلي رح يواجهها لبنان. شو بتحس بعد نقصه المنتخب ليصير كامل؟ وضيوف الحلقة الأولى المدرب الوطني جاد الحاج، نجم منتخب لبنان وائل عرقجي. مش حنخاف من حدا، حنفرجيهم مين لبنان ونقتل حالنا لبلدنا. World Cup Special الليلة 9:30 المساء على LBCI.